تعرف بحضرتك؟ بحضرتك رامي احمد، كاتب روائي ومصمم جرافيك. كاتب. ده فرصة عظيمة ان انا قابلت حضرتك والله، لان انا المحتوى بتاعنا النهارده بنتكلم عن الافلام والروايات، فانا كنت محتاج اسالك على كام حاجة بالمرة يعني. انا شرفت بيك جدا. عموما دي ورقة، الورقة دي فيها آرائي الشخصية. الفيلم العربي المفضل، مسلسلي العربي المفضل، فيلم الأجنبي المفضل، المسلسل الأجنبي المفضل، الأنمي المفضل. فأنا هسألك عن الحاجات المفضلة بالنسبة لك. لو أنت زي في حاجة هتاخد 20 جنيه على كل حاجة تزي فيها. تمام. نبدأ بالفيلم العربي. إيه أكتر فيلم عربي بتحبه؟ هو في اتنين. اسف على الازعاج بتاع احمد حلمي. تيتو خاصة، يعني انا بيعجبني شويه اخراج طارق العريان، ذكي جدا في اختيار الكادرات وفي التصوير وفي الكلام ده. كان فيلم بصراحه مميز. وبالنسبه لتيتو، كان تيتو نقله في افلام الاكشن عموما، هو فيلم مافيا بالذات. بالذات. انا الفيلم المفضل بالنسبه لي فيلم الارهاب والكباب. عادل امام. الفيلم ده انا بعشقه والله. كان في دماغي بس كان في دماغي. الروائيين زي مؤلفين زي بعضينا. اكيد يعني انا مش للدرجات دي يعني. ربنا يخليك. المسلسل العربي. المسلسل العربي طبعا هو اللي عمل يعني نقله، يمكن عشان قديم انا شويه كده، فكان عامل مود غريب جدا. كان مسلسل لن اعيش في جلباب ابي. لن اعيش في جلباب ابي تاني مره يبقى معانا لن اعيش في جلباب ابي النهارده. ومؤخرا عجبني مسلسل اللي كان عامله الفنان ماجد الكدواني اللي هو اوكي. طب انت بالنسبه لك ايه رايك في موضه ان الافلام المسلسلات ال 30 حلقه بدات تتشال، بدات يبقى في مسلسلات 15، مسلسلات 8؟ والله انا شايفها كويسه جدا. اولا مشجعه ان عدد اكبر من الكتاب بيشتغلوا. تاني حاجه لغت مساله اضطراريه المط، لان في بعض المسلسلات الفكره ما تبقاش قادره انها تستوعب ال 30 حلقه او الاكثر يعني، فبيضطر المؤلف او ورشه العمل بتضطر تمط شويه في الاحداث، وده ما بيبقاش حلو. انا شايف فكره ممتازه جدا، وبالعكس بتفتح ابواب كتيره للتنوع بالابداع، اللي هو ما تبقاش انت ككاتب مضطر ان انت عايز توصل المسلسل ل 30 حلقه، فتضطر ان انت تمط وتزود حاجات عن الفكره اللي في دماغك. بعدين هو الزمن دلوقتي بقى قصه، بقى داخل يعني احنا في عصر السرعه زي ما بيقولوا. يعني الناس عايزه، مفيش حد عنده الوقت ان هو يستنى قدام المسلسل زي زمان ويقعد 30 حلقه وبتاع. طبعا في بعض الناس عندها الوقت ده، لكن كل ما تبقى الفكره مختصره كل ما يبقى افضل. تسمع عن مسلسل اسمه ذا موست دينجرس جيم؟ ذا موست دينجرس جيم المسلسل كان 15 حلقه، الحلقه كانت 10 دقايق. ايه رايك في نوعيه المسلسلات دي لو انتشرت عندنا؟ شايف انها لذيذه جدا ولطيفه ولا الاعلانات والجو الاعلانات؟ شركات الانتاج ترفض المسلسل يبقى بالمده دي عشان مش هيجيب الاعلانات اللي بتيجي على المسلسلات الكبيره. والله كل شيء بيبدا بتجربه، هم هيشوفوا التجربه يعني لو نجحت مع حد كلنا بعد كده بنكررها. وبعدين انا فاكر من زمان اصلا تجربه الافلام القصيره، المسلسلات القصيره دي. مسلسل اسمه ايام بنعيشها نازل في رمضان، كان 15 حلقه قصه، وال 15 حلقه بقيه رمضان قصه ثانيه عملته ليلى علوي وخالد ابو النجا وبتاع. فكان فكره ذكيه جدا من قبل ما تظهر حتى البلاتفورم والقنوات اللي هي الافلام الست حلقات فانت شايف ان لو حصل زي دي، لو تجربه زي دي ممكن تنجح؟ طبعا. تمام. انا مسلسلي المفضل الصياد. هي حاجه غريبه قوي ان تبقى بالنسبه لي مسلسل 30 حلقه هو المفضل بالنسبه لي، لكن انا بحب لن اعيش في جلباب ابي كان 30 حلقه برضو. هي بقول لك، بس ساعتها كانت ساعتها تقدر تعمل من القصه قصه كبيره. بالظبط. في احداث، في كل يوم حلقه، في نهايه كل حلقه حاسس ان انت في حاجه مستنيه الحلقه اللي بعدها. مفيش مط، مش حاسس ان هم بيطولوا الاحداث ولا ناموا في حته كام حلقه. لا يعني ما هي حسب الفكره. تمام. الفكره هي اللي بتحكم، حتى في الكتابه الفكره هي اللي بتحكم. روايه تبقى 500 600 صفحه، او روايه تبقى او قصه تبقى في صفحتين ثلاثه يعني. صح. انت صح. طيب بالنسبه للافلام الاجنبي. ايه اكتر فيلم مفضل بتحبه انجلش؟ طبعا في فيلمين كده على طول بفتكر. اوكي، لو واحد منهم انا معاك. كان في فيلم جيم كاري. وجيم كاري كان في المجال، عمل كام فيلم كده دراما، بغض النظر ان هو لجانب ان هو يعني ممثل كوميدي رائع وبتاع، بس كان عمل فيلم اسمه ذا ايترنال شاين اوف ذا مايند. ده الفيلم اللي كان صدمه لكل الناس. انا داخل اتفرج على جيم كاري اضحك، انا ايه اللي خلاني اعيط دلوقتي؟ كان عبقري جدا. كفكره وسيناريو وكل حاجه. انسبشن طبعا.
انسبشن. يعني كريستوفر نولان هو مخرج الفيلم المفضل اللي معايا هنا. هو كريستوفر نولان يعني هو بص تعالى كريستوفر نولان عمل شويه يعني هقول ايه تحف كده. انترستيلر، انسبشن، تنت. بس هي الفكره برضه ان هو عقدها على الناس قوي شويه. انا ما قلتش الفيلم المفضل بالنسبه لي ليه؟ انا هقول لك على تنت ده. يعني انا بصراحه ايه، لا انا حسيت ان انت يعني لا انت بتتفزلك زياده. انت في حاجه عايز توصلها بس انا مش فاهمها. ما هو ده ما هو الفكره برضو. انا بعتبر العبقريه في انك انت الفكره الصعبه تسهلها لي كمشاهد، مش العكس. صح. مش فكره تبقى صعبه وتصعبها لي اكتر. انا مش عايز انا عايز انا عايز اركز مع جمال الفيلم اكتر ما انا قاعد افكر الفيلم عايز يوصل لي ايه بالظبط. هي الفكره عبقريه جدا، ولو ذاكرتها ودرستها وفهمت هو عمل ده ازاي وبتاع ورجعت الفيلم مره ثانيه هتستمتع اكتر. بس انا بتكلم على المشاهد اللي دخل بالظبط مره. انا عايز ما لحقتش افهم عشان استمتع. فاهم. فلا انسبشن كان بالنسبه لي هو انسبشن عظيم من توب. طبعا دارك نايت بتاع باتمان برضه كريستوفر. ذا دارك نايت هو ده الفيلم المفضل بالنسبه لي. بص انا عارف ان انا قلت الكلام ده كتير، بس فكره ان انا يبقى في فيلم سوبر هيرو بالنسبه لي هو المفضل هي دي حاجه غريبه قوي بالنسبه لي. بس عشان دارك نايت ما بعتبروش قوي فيلم سوبر هيرو على قد ما هو فيلم جريمه او فيلم فلسفي. بالظبط. هو طبعا يعني بالذات مشهد السفينتين. لا مشهد السفينتين انا بعشقه. في مشاهد يعني هو طبعا فلسفه، وحط لك فلسفه ان هو اولا هو اول فيلم الباتمان ما يطلعش باتمان ما كانش البطل يعني. تقريبا ما كانش البطل، كان هو رد فعل. اوكي بالظبط. البطل هو الشخصيه اللي مبتكره بتاعت الجوكر دي. هو كريستوفر نولان اكتر واحد. هي طبعا يعني مبتكره من زمان. هم في الكوميكس من بدري وبتاع. يعتبر الجوكر شخصيه اكتر شخصيه فعلا مكتوبه باتقان رهيب. بالظبط. الشخص اللي هو الهمجي، المائل الهمجيه والعشوائي ومش عارف ايه، وعنده فلسفه خاصه بيه. هو زي ما قالها ان احنا كلنا في الاخر الفرق ما بين الطيبه والشر شعره. بالظبط. يعني كل اللي انت محتاجه عشان تنال من هنا وان باد داي. بس محتاج زقه خفيفه. فهو وصل اللي جاب لك انت المثال بتقول عليه مثال السفينتين. مشهد السفينتين، انتوا ناس بني ادمين، لا انتوا مجرمين ولا انتوا مجرمين ولا اي حاجه، بس شوفوا انت حياتك ولا حياه الاخر. لا اللي هو انتوا مساجين. كان في منهم مساجين وفي منهم المدنيين قعدوا يقول لك المساجين كذا، بس هو يقول لك احنا لسه هنا. يعني التانيين ما فجرناش، ليه احنا اللي نفجره؟ بالظبط. دي الفلسفه اللي انا بحبها في افلام كريستوفر نولان. دي كانت عبقريه جدا. اول فيلم ما تحسش فعلا زي ما انت بتقول ان هو سوبر هيرو. لا هو فيلم اعمق من كده بكتير. ومن الطريف برضو الفيلم ده انا ذاكرته. الفيلم ده قعدت اراجع عليه. طبعا هو هيث ليدجر عبقري. هو عقد اي حد ممكن يعمل معاه بداله الدور. طبعا خواكين فينيكس عمله حلو جدا. بس هو عمل معجزه بصراحه في الفيلم الصراحه. لدرجه ان هو في بعض الاحيان يعني المشهد بتاع، مش عارف انت تعرف ده ولا لا، المشهد بتاع المستشفى لما نزل يفجر المستشفى الريموت ما اشتغلش. هو الريموت ما اشتغلش معاه. هو ارتجل بقيه المشهد وكان بتاع. هو الراجل كان متقمص الدور لدرجه ان هو فضل معاه بعد الفيلم بكتير يعني. ده اللي يفرق الممثل العبقري عن الممثل العادي. بالظبط. طيب احنا كده وصلنا اخر حاجه، الانمي. هل انت ليك في الانمي عموما؟ هو طبعا انا بما اني بحب الرسم والدنيا دي وبتاع والجرافيك ديزاين وبتاع، ففتره كبيره يعني كنت مهتم بالقصه بتاعت الانمي دي. انا ما سالتش في المسلسلات الاجنبيه ولا بتاعتي. ما سالتش في المسلسلات الاجنبيه. صح. برافو. الانمي يعني ممكن اقول لك اخر حاجه اثرت فيا او يعني شدتني جدا كان ديث نوت. اسمه ايه؟ اوف تايتان اتاك اون تايتان ده برضو شدني جدا. بس هو ديث نوت بصراحه هو اللي سحلني اكتر يعني انت اللي حبيته اكتر اتاك اون تايتان ولا ديث نوت؟ ديث نوت. انا اتاك اون تايتن يعني كان شعره واحده. هو بالنسبه لي دول الاثنين دول توب 2 بالنسبه لي. بس انا وانا جت عليا فتره كان ديس نوت بالنسبه لي اعلى من اتاك اون تايتن. لكن بعد سيزون 4 طبعا هم خلاص في تكنولوجيا وفي تطور. هو برضه ديس نوت قديم. ديس نوت 2006 يعني. بس انا قصدي ان انا بقارنها من ناحيه القصه، يعني مش بتكلم على الانيميشن. لكن بعد السيزون 4 لا اتاك اون تايتن خد عندي المركز الاول من ديس نوت انا بحبه جدا. هما الاثنين توب 2 بالنسبه لي الصراحه. لكن انت بفضل لك بالنسبه لك ديس نوت. هو بالنسبه ممكن ديس نوت احسن لان هو اقصر لحد ما يعني اداك القصه. اقول لك الحاجه اللي ممكن يكون موقع ديس نوت بالنسبه لي السنه هو الجزء بتاع الشركه اللي كان في النص ده اللي كانت 8 ما حبيتوش قوي. لكن باقي لما بس فضل شديدني برضه. فضل شديدني اكمل برضه. لا كنت حابب ديس نوت كده. المسلسل الاجنبي وانا الفتره الاخيره متفرج على كذا حاجه. بس يعني
هقول لك ايه وليه. يعني انا ممكن اقول لك يو وبيتر كول سول. بيتر كول سول. بس هقول بيتر كول سول اكتر، يعني ارشح بيتر كول سول لان هو جاي بعد مسلسل. وطبعا بيتر كول سول امتداد تقريبا لبريكنج باد. بريكنج باد. لما بريكنج باد خلاص انا دخلتني في عالم الاجرام ومش عارف ايه، وبقى في سسبنس وفيلم يعني يعتبر شبه اكشن، يعني اكشن مع سسبنس وبتاع. وبعدين ينجح النجاح ده، بعدين انت تختار شخصيه هامشيه تقريبا في القصه، اوكي، وتطلع منها مسلسل سول جودمان، تخليه دراما سول جودمان، تطلع منه تخليني اتفرج على دراما، وتخليني لمده 4-5 اجزاء لحد ما بيقرب اصلا من في الجزئين الاخرانيين من شويه تاتشات كده ان هو فرينج بيبدا يظهر ومش عارف ايه والناس دي. تحرقش بقى. تخليني امسك فيه واواصل جزء موسم ورا الثاني ورا الثالث، وهي دراما عاديه بتكلمني عن المحاماه. اللي هو يعني مش هتشدني انا كمشاهد. المشاهد طبعا عايز حاجه تشده في الاول، جريمه قتل، مش عارف حاجه هتلفت يعني. ما اخترتليش شخصيه يعني. انا اللي عايز اوصله ايه بس عشان ان انت مثلا لو كنت جبت لي فرينج كبطل خدت شخصيه جانبيه قوي، وريتني حياتها. الدراما والدراسه بتاعتهم وورشه العمل اللي بيشتغلوا فيها وفريق العمل اللي بيشتغل على ان هم يدرسوا الحاله النفسيه وتطورات كل شخصيه ومش عارف ايه، وهكتب ازاي وهخلي ده يتكلم ازاي وبتاع. دي عبقريه في الصناعه الهوليوديه عامه، صناعه السينما عندهم او صناعه الدراما عندهم. دي احنا مفتقدينها جدا هنا. احنا ساعات للاسف يعني ساعات بنسمع ان مسلسل بيتعرض في رمضان الحلقه بتتصور قبل ما تتعرض قبلها. مسلسل محمد رمضان اللي فات مخلصين يوم 29 رمضان يعني تصوير ده مش عارف يعني. ده بصراحه الله يكون في عونهم. بس برضه يعني احس ان الصناعه دي تستحق انها تحترم لانها بتطلع عائد للدولة يعني. ده بقى السؤال اللي انا جاي اساله لك، احنا ناقصنا ايه في صناعه السينما علشان مش هقول لك نوصل لبره، عشان نرتقي بيها؟ التخصص ونقلل شويه من المجاملات. يبقى في تخصصات زي ما بقول لك. انت اي عباره مثلا بتتقال عن فيلم اجنبي او مسلسل اجنبي عن مرض نفسي او بتاع، دي بيبقى كاتبها متخصص ومستشار الكلام ده. اي حاجه قانونيه بيكتبها متخصص، ورشه يعني، مش بني ادم واحد اللي بيكتب، هي ورشه. احنا ممكن يبقى عندنا ورش بس لكتابه الافيهات يعني، نعمل افيهات كوميدي وبتاع، ماشي، وده حلو بصراحه، بيطلع لنا مسلسلات كوميدي لطيفه وكل حاجه. بس الورشه في اي حاجه مهمه يعني. ورشه عمل نبعد شويه عن المحاباه والمجاملات. مش لازم ده عشان اسمه كذا ولا ابن كذا ولا بتاع يبقى هو ليه الاولويه. النهارده بنروح للمؤلف وهو عنده اوريدي 2-3 بيشتغل فيهم، والراجل محتاج تركيز، يعني السيناريست وبتاع عنده 2-3 بيشتغل فيهم وكده ومركز فيهم، ونقول له خد الرابع والخامس عشان محتاجين اسمك على الروايه. ما في ناس ثانيين فاضيه وفي عندهم شباب افكار بالظبط كده. عمرو دياب من اسباب نجاحه مثلا كان في الغنى مثلا بنتكلم ان هو لحد النهارده ممكن تلاقيه بيعتمد على مطربين لاول مره يكتبوا في البومات جديده بتاعته. تلاقي مطربين 3 في الالبوم مثلا في ال10 اغاني دول اول مره يكتبوا. هو الراجل متجدد بالظبط. ده اللي بيديله التجدد. ما في ناس خلاص حاطط انا الورشه بتاعتي هي اللي بتكتب لي، الورشه بتاعتي هي اللي بتعمل لي، الورشه بتاعتي هي اللي حافظت افيهاتي. فلقيت في فتره من الفترات مثلا عادل امام ما كانش ما بيكتبوش غير يوسف معاطي. اوكي. فتحول يوسف معاطي من كاتب عند عادل امام لترجي. انا اسف. بس في حين ان في ناس جديده وفي ارواح جديده وفي مش عارف ايه. نمسك عبد الرحيم كمال، كاتب عبقري جدا. كمال طبعا. بس صعب عليه ان انا اقدر الاقي له في سنه واحده 3 مسلسلات جنب بعض. يعني ممكن يكون كاتب حاجات قديمه او بتاع ورق قديم او بتاع، ده ماشي بيحصل. بس احنا عندنا السوق بنلاقي الحاجه اللي لمعت فنفضل نمسك وراها لحد ما تطفي، لحد ما بنهلك فيها لحد ما تطفي بالظبط. بس واكيد ده برضو بيحصل بره في حاجات كده. انت ما بتشوفش كل الافلام، احنا برضو يمكن بننتقي من بره، بس هم عندهم اكتر نظام اكتر او تخصصيه اكتر في الشغل بتاعهم. تمام. انا مبسوط قوي ان انا اتكلمت معاك وقعدت معاك والله يا استاذ، يعني دي فرصه سعيده. دي بالمناسبه الافلام الاختيارات بتاعتي: فيلم العربي الارهاب والكباب، اجنبي دارك نايت،
مسلسل عربي الصياد، مسلسل اجنبي جيم اوف ثرونز، ثرونز مش بعاد قوي عن بعض، مش بعاد قوي عن بعض، مش بعاد قوي عن بعض. لكن انا مبسوط قوي ان انا قعدت مع حضرتك. ده ممكن ده كونتنت يديني حلقه لوحدها، فوالله فرصه سعيده جدا. لو حضرتك كتبت حاجه انا ممكن اقراها. في يعني عمل جديد ليا نازل ان شاء الله في معرض كتاب الروايه السادسه بتاعتي نازله في معرض الكتاب اللي جاي ان شاء الله. اسمه ايه؟ اسمها ايه؟ كل الاشياء كأن. كل الاشياء كأن. عقدة لازاروس. عقدة لازاروس. بما انك عرفت رايي، تنصحني اقرا روايه من رواياتك ايه؟ ممكن بص انا يعني دايما بنصح الناس اللي هو لو عايز يقرا لي بالترتيب مع ترتيب التطور. اوكي يعني اول كتاب اسمه ايه؟ اوتيزم. اوتيزم ده اللي هو مرض التوحد. اوتيزم المصطلح العلمي لمرض التوحد. انا شكرا قوي يا استاذ رامي. انا والله انا مروان واتشرفت بحضرتك.